كي دايرة؟ اش اخبارك؟ جيت نسول فيك. قولي لي، الا عطيناك دفتر جديد، داك اللي تسميوه دفتر الحياه، واول صفحة يلاه كي تزاديتي، حتى حاجة ما مكتوبة فيه، الماضي كله ما كاينش، البداية الجديدة هاد المرة ديال بصح، السطر الاول انت اللي غتكتبيه، حتى حاجة قبل ما كاينه، لا الناس اللي عرفتي، لا المواقف اللي عشتي معاهم، لا الالام، لا الافراح، لا الذكريات، كلشي تمحى. عندك فرصة جديده، ولاده جديدة هاد المرة ديال بصح. تقدري تعيشيها؟ تقدري تاخدي هاد التجربه؟ غتخافي؟ شنو اللي غتعاودي تكتبي جديد؟ واش تنتشبتوا بالناس، بالالام، بالذكريات، بالمواقف؟ لان العقل اللاواعي تيتشبت بكل شيء، حتى الحاجة اللي كانت ضراتو ولا الحاجة اللي ما عرفش يتساير معاها تتولي عنده مقياس ومعيار، لانه تيفضل داكشي اللي تيعرف على انه يعيش تجربه جديدة ما عارفهاش. بعض الناس بحال هكا تتولي الهوية ديالهم هي الماضي، تلقايهم يبكيو ويشكيو وباغيين يتشافاو وظلموني وانا حياتي ما مزياناش وانا عايشه في توتر وقلق وداروا ليا. ولكن فاش نجيو نشوفو تلقاهم انهم تشبتوا بداك الالام، حيت هذاك الالام ولا معروف، عارفه اش غندير وعارفه شنو دار ليا وعارفه باش نحس، ولكن الجديد تيخلعني، ولو يكون فيه مستقبل جديد، ولو بداية زوينه. هذا هو العقل اللاواعي. فيه واحد الشعيرات، les synapses، هادوك الشعيرات تيتلصقوا ببعضياتهم وهما تيكونوا لنا الافكار الجديدة والهوية والعادات. تتعرفي ان عادة جديدة نقدروا نكتسبوها في مده ديال 3 سيمانات، 21 يوم. العقل اللاواعي تيتعلم بالتكرار، اللي ديريها اليوم وتعاودي ديريها غدا وبعد غدا، كيف ما كانت زوينه، خايبه، توكيدات ايجابية ولا سلبيه. الا قلتي كل نهار انا واحد الانسانة ناجحه، عايشه حياة جميله، اللهم لك الحمد، قنوعه بهادشي اللي عندي وغنوصل لاهدافي، 21 يوم عقلك غادي يدير واحد اتصالات ما بين هذوك الشعيرات وغادي تولي هذه هوية جديده. تقدري بحال داك الدري الصغير تنبقاو تنعلموه بالتكرار، العقل اللاواعي تيتبرمج بالتكرار. سدي معايا عينيك، سديهم. تصوري انك اليوم ما تعرفك حد، ما تتعرفي حد، يلاه كي تولدتي، يلاه كي فقتي، وتقدري ديري كلشي. ديريها. فكري ليا في هذا الموضوع هذا، وانا تتعرفيني وتنعرفك، تنخليك ديما في امان الله وحفظه. انا نور هدى، معالجة خبيرة بالتنويم الايحائي والمغناطيسي واعاده البرمجة السلوكيه. تنعطيك موعد على قناتي على اليوتيوب سميتها نور هدى Hypnozitive، على الانستغرام كذلك هدى.